هاد الجزائريين لو كان عندهم حسن التربية والاخلاق والوالدين ديالهم رباوهم مزيان، ما هاديش يجيو واحد البلاد اخرى غريبة ويعملوا فيها الفوضى ويعملوا فيها الجرائم. هذا خصهم التربية، ناقصين التربية، اللي اصلا الجزائر 70% ما مربينش ابدا. Tour Eiffel، الاخوة تاعك اللي كانوا في اسفي شفتهم؟ والله ماشي شد دبزه امام ربي. شفت دبزه وعجبك الحالة؟ والدبزه ولا تعدوا عليهم، ما يدافعوش على رواحهم. شكون تعدى على الاخر Tour Eiffel؟ هما هادو ال supporters تاع المغرب. هاك قلت ما شفتش، انت شفت لا. دبزه شفت وما على دبزه. بالك. بصح شفت الاخرين جايين comme quoi قال لك راهم يدافعوا على هذه المراة مغرب، زعما كانوا نساء مغربيات يتفرجوا، زعما بغا ال supporters تاع نيجما قاعد يطيحوا، والاخرين جاو ينيفوا على المغربية. وهذه هي زعما اللي سمعتها ولا شفتها. اصبر اصبر، تسمى راك تقول باللي الانصار تاع اتحاد العاصمة كانوا يسبوا في الامهات، صح؟ لا، قال لك هما قاعدين سواء هما، انا نتبع شرب حاطين، قال لك انصار تاع اتحاد عاصمة قاعد يطيحوا، احنا ما شفناهمش، هما المغرب راهم يهضروا. عروح شوف، اسمع اسمع معايا درك نسمعك وقول لي واش راهم يقولوا انصار اتحاد العاصمة. هاي. روح. دقيقة. ما نسمع والو. ماكش تسمع هنا؟ والله ما نسمع والو، قول لي غير تامن، قول لي شنو يقولوا. اصبر نزيد لك، ها. انا اصبر. سمعت باللي يجي الشعب معاك يا تبون، هذه واه سمعتها. هذه سمعتها، وهذه اصبر، هذه ماشي تبون، هذه فيها كلمة واحدة اخرى، هذه Tour Eiffel واش اسمع. واش Tour Eiffel سمعت الثانية هذه؟ ماك سمعتها لا. مليحة؟ هذه سمعتها، راهم يسبوا ويطيحوا، انا ما نكذبش خويا صالحك. وهذه حاجة مليحة هذه؟ بس على راهم يطيحوا، ما يطيحوا زعما غير هكا ما كانش اصبر. حاجة. est-ce que انت سمعت تاع اسفي؟ est-ce que تقدر تجيب لي فيديو تاع الانصار تاع اسفي قاعدين يسبوا في الامهات تاع الجزائريين؟ bien sûr، انا ما يسبوش. وين راح؟ عطيني الفيديو. لا، انا ما نحطش، انا ما نعرفش كي نجبد لك ولا انا ما نعرف. بصح انا عندي الدليل، انا تاع دليل؟ ها شوف، انا مغاربة راه يطيح، يقول لك ها شوف بالشهادة الدنيا ما شوف شو غادي يقول لك واحد الحاجة تاع donc Tour Eiffel حنا شفنا انصار اتحاد العاصمة يسبوا، هما حاولوا يدخلوا الملعب، وشفت في طورينو ثاني دخلنا الملعب ودرنا كارثة، donc حنا اللي عندنا السوابق. تاع السوابق هادو، انت عندهم سوابق هادو، الفرحة هادو عندها سوابق. الفرحة وضد نيجيريا في كاس افريقيا حبينا ندخلوا للسطاد بعد المباراة تاع نيجيريا، علاش غير حنا لا نديروا شوف الفريق؟ الكاس، شوف هذيك الكاس افريقيا كارثة تاع المروك، تقعد لهم في التاريخ وما تترجع عليها، ما تعاودش تبدل عليها كاع. والكارثه تاع طورينو علاش؟ هذيك كاس افريقيا غير نساها، هما حنا ما نسواش، هما ما ينسواش. وأوروبا. كاس افريقيا رديناها جبناها، حكيمي قال لك شفتونا، صاي ما بقاش بدها كاس افريقيا، صاي. واوروبا علاش درنا الفضيحة في طورينو ثاني؟ علاش دخلنا شنو الملعب داروا في في طورينو؟ 11 فضيحة تاع هذاك مناصر يدخل السطاد. ماشي مناصرة، مقتحموا الملعب كامل Tour Eiffel في طورينو. معليش دخلوا مور partie. لا لا عليها Tour Eiffel، كيفاش انت راك تقول لي باللي حنا خاطينا؟ انا بينت لك باللي في ضد اسفي تا معليش وحنا معليش. نسبوا. انا بالاسف هذيك ربينا هذيك اسفي ما تكومباراش مع طورينو، حنا في طورينو ماشي ستادنا وماشي ستاد تاع الباراغواي ولا الاوروغواي، الستاد هذاك نات جاو جزائري bonne partie دخلوا فرحوا السلام عليكم، بصح ولكن هنا في المغرب رانا في بلاد المغرب، ما تكومباريهاش مع طورينو، لا لا. donc انت في بلاد الناس دخلوهم من ديارهم باطل، ومن بعد مدوا لهم التذاكر باطل. شكون اللي قال لك هذه؟ شكون اللي قال لك هذه؟ انا ما سمعت بها. Tour Eiffel. هذا المونتاج رانا نعرفوها، داروها في كاس افريقيا وداروها هنا وداروها Tour Eiffel حنا نهضر، شوف انا ما نهضرش خرطي وتيري برك كلش بالدليل، حنا ما ما كان عليك خويا، راهي لعبت équipe. شوف هام التذاكر كي كانوا يوزعوا ليهم ما تخلص ما والو، تدخل عندك جواز السفر الجزائري تبينو يعطيوك التذكرة تاعك وراك ما تشوف تسقسيك فيهم. معليش اسمح لي راه لا لا عليه، كيفاش يوكلوك ويشربوك ويدخلوك للسطاد ومن بعد تبين اخلاقك، تسب الامهات وتدخل تكسر وكلش. اسمعني مليح شنو غادي نقول لك، راهي جات équipe من المغرب لعبت مع تيزي وزو، حنا ثاني tapis rouge كبرنا بهم عطيناهم. اما القبايل ما يتحسبوش، روح شوف كي راحوا القبايل وحدهم خويا، القبايل اخلاق. لا القبائل الجزائرية ماشي تاع فرحات مهني، لا. لا لا لا، القبايل وحدهم. لا على وحدهم، على وحدهم بلاد اسفي كي وحدهم. جاو، اسمع، كي جاو اسفي في الماتش لا، لا. aller سبوهم وسبوا الامهات وطيحوا ما عليك خويا، ما ديش العنصرية، انت راك باغي دير العنصرية وكذا المواضيع تاعك راه باينين خويا. انت toujours ضد بلادك، ضد كل شيء، مع المروك، مع انت المروك. المهم تدافع، ما عندكش معطيات، المهم تدافع، صح؟ انا ندافع، انا ما نبغيش الحقره ونهضر الحق خويا. انا تقول لي منا وكذا، انا فهمتك. جيب لي دليل باش تعاكس الكلام تاعي، ما دليل؟ عندك. كاين واحد مغربي يسموه، انا دابز معاه، عايش في برشلونه، قال لهم باللي القضية هذه انتم توكلوهم وتشربوهم، راهم نافوا، هما اللي بداو الولا على ال supporters تاع اسفي. ما انت هما جايب بداو. لي خرطي وانا جايب لك الصور والفيديوهات لا لا. والدلائل. انت من بكري تجيب غير خرطي، انت غير خرطي. انا تجيب. راني بالدليل وريت. انا اش بالدليل؟ انا بغيت نقول لك باللي عمي شنقريحه راحت 50 طائره في تندوف. انا هو المواضيع تاعي تاع الجيش خاطر. بعد الدور، اسمع، تحيا الجيش، تحيا الدوله، تحيا الشرطه، تحيا هذه هي. المخابرات. عمي شنقريحه في تندوف راحت 50 طائره تاع حرب. والله. هذه اللي حطها البارح. انا اول مواضيع، انا كره القدم خاطيني، ما تبديش عليها، انا ماشي مواضيع تاعي. على بالك باللي المغرب دار وزاد عمق الشراكة تاعو مع حلف الناتو ومع الولايات المتحدة الامريكيه. ومن ولا ما على بعد؟ بالك؟ ومن بعد؟ روح. ومن طراش بعد؟ تحرك. ومن بعد واش قول رايك؟ اسمع، قول لعمك شنقريحه يحرك الطائرات لا. تاعو. هذا على طائره تاع واحد pilote امريكاني فتح الحدود تاع تلمسان، خلع، لقى خمسة طائرات موراه، هبط direct، قال لهم يخرجوا لي. وين شفت هذه؟ وين شفت انا هذه؟ نقول لك، تعال شوف، كيقول لك كلمة كلمة انا. على بالك انت عايش شغل في الرسوم المتحركه. على بالي، وانت انت جراندايزر، انا رسوم متحركة اكثر من جراندايزر. انت كل تجيب لنا ال sujet، ها داروها عملوها، ها داروها عملوها، منا هكذا، لا خويا. اسمع، وسلم لنا على سعيود كي تلاقى معاه، شكرا. بارك لك. الله فيك زعيم، وانت سلم لنا على كسمو هذاك الحموشي، تخدموا عنده، سلموا عليه، حموشي هذاك تاع المخزن. واحد. هيا دوك، هيا منا خويا، انا شوف. الى اللقاء. توريفال، توريفال هذا راه يلتقي مع وزير الداخلية ووزير النقل الجزائري سعيد سعيود، استقبلوه رسميا في المكتب تاعو يا جدك، وهذا هو مدير الحملة تاع عبد المجيد تبون في وهران. راكم شفتوا المستوى على كل حال. شوقي، راني نشوف فيك تجبد غير اللي بغيت انت في les vidéos تاع الكره. علاش ما تجبدش الفيديو من الاول من زاد موجبه؟ مرحبا، منين نجيب؟ جبدوا من الاول. كيفاش من الاول؟ ها؟ كيفاش من من الاول؟ الاول؟ مي بداو الكره جبده، مي بداو الكره نص ساعة ولا ساعة وما محبسينهم، من زدموا على الجواره وخافوا ودخلوا، مي ما لقاوش الجواره بغاو يضربوهم، راحوا لل tribune عند الشعب. راك باغي الشعب ما يدافعش على روحه؟ ثم الجزائري، انا انت ما تدافعش على روحك، ثم غادي يضربني بسرعه، نزيد نعطيه الحنك الزاوج. اصبر، اولا نحددوا واحد الحاجه، من بدا بالسب والشتم اولا؟ يا ودي الماتش عاد ما بداش هذا. لا، لا. الماتش عاد ما بداش. شكون بدا بالسب والشتم اولا؟ هي بصح الماتش عاد ما بداش شوقي، صلي على النبي. عاد ما بداش الماتش، donc عاد ما بداش الماتش، الانصار تاع اتحاد العاصمة بداو يسبوا في الامهات، حددنا هذا. قبل. شوقي، ما كاش منها شوقي. شوقي، انت تجي مع مغرب ظلمه ولا مظلومه؟ اصبر، انا نجيب لك نعرفها الفيديو. هذه عندك. اصبر، نديروا حاجة قدام باش تفضحني اليوم بانني انسان عندي لا. انتماء. عاودوا الماتش من الاول. OK. يجبد لي الماتش من الاول. انا روح راح اليوتيوب. نجيب روح لك اليوتيوب، روح اليوتيوب. لحظه، انا راح نجيب لك سب الامهات من طرف اتحاد العاصمه. وعلاش ما تجبدليش من الفيديو من الاول؟ علاش كيما تبغي انت؟ دقيقه، قبل ما راك كيما تبغي انت شوقي. قبل ما نروح الفيديو من الاول، راح نجيب لك سب الامهات من انصار اتحاد العاصمه. انا الزمك بانك انت درك تعطيني امر مشابه من الانصار تاع اولمبيك اسفي. شوقي. شوقي، صلي على النبي. صديقي، صلي على النبي، ما ناس في مسجد، كي تكون في النقاش الفيديو. ما تدخلش الدين في النقاش، ما عندها حتى لا اساس للوجود هنايا. قلت لك. نعم. ما هضرتش، اسمعني، اسمع لك، كمل كمل. ايه، donc est-ce que تقدر تجيب لي فيديو تاع انصار تاع اولمبيك اسفي وهم يشتمون في الامهات تاع الجزائريين في الملعب؟ شوقي، الماتش بدا. وين بدا الماتش؟ الماتش بدا، الماتش عاد ما بداش، دخلوا ال tribune، شعبهم دخل ال tribune. لا لا، دوك نروحوا بالمراحل، قبل ما نروحوا للاول والاخر لازمنا نحددوا شكون بدا يسب اولا. انت راك تعترف باللي انصار اتحاد العاصمة هم السبابين؟ هادو كاع على بالهم شوقي، وانت على بالك. OK، donc انصار اتحاد العاصمة هم تربيه بيوت الرذيله، هذه حطيناها جانبا. donc هما اللي سبوا الامهات، هما اللي سبوا الامهات. ما واش راح ندير لك؟ اذا عندك فيديو مقابل لسب انصار اتحاد العاصمة للامهات. غيدخلوا يسبوا، الماتش عاد ما بداش يسبوا، هادو مهابيل شوقي، هادو مهابيل هادو. OK، donc لكن اولمبيك اسفي، هل عندك عليهم بانه الانصار مثلا بداو يسبوا في الامهات تاع الجزائريين على سبيل عاودي المثال؟ ما شوقي. كان. هادو شوقي، صلي الاخرين دخلوها في البوله، الصحراء في مغربي كذا، الصحراء نتاعهم يحطوها في خريطة ويحطوها في هادو بروحهم، تبغي نقول لك كارثة هذا الشعب. من هذا. جات الصحراء يحطوها في خريطه؟ حطوها في تريكوياتهم، حطوها في سليباتهم، حطوها في ال tribune، حطوها باقي يحطوها غير في ما غير والله ما عرفنا هذه الكره خاصها انت نمطوها لنا. انت ماشي العلم الجزائري، كل مرة تضلوا تجروا فيه من stade ل stade، تحطوه في المؤخره، في لا. المقدمه، في الراس، في الفم، في النفس. تاع من علام تاعنا. العلم اللي دارته السيدة ايميلي بيسكون، العلم الجزائري. لا، هذاك علم زي ما دم الشهداء، هذا تاع دم الشهداء هذاك، ما تلحقلاش هذاك، انت هذاك ما تلحقله انت، ما يلحقه البابوني. دم الشهداء وش هو اللي دم ما يلحقلاش؟ الشهداء. واش تربيه؟ انت ما عندك شهيد، انت ما عندك شهيد. جا مثل الحيوان، تربيه بيوت الرذيله، راك تسب. انت بيت الرذيلة. قلت المصطلح تاع اللي استعمل اصلا، عدتوا تستشهدوا درك باسرائيلي قال كلام فصل من المنصب قدامك تاعو. تعطي قدام voilà. قدامك اختك. تربية بيوت الرذيلة، نزل صغيرا تسب في التعليقات. شكرا لأنك بينت أخلاق أنصار اتحاد العاصمة وتربية بيوت الرذيلة التي غرق فيها الجزائريون اليوم للأسف، إلا من رحم ربي، وحاشا القبائل. القبائل راكم مش معنيين لما نكون ندير مواضيع مثل هذه، راكم تعرفوا جيدا بأنه القبائل ماشي معنيين بالموضوع. احنا رانا في 20 أفريل، الذكرى تاع الربيع الأسود، لأنه سنة 2001 النظام الجزائري اغتال شاب اسمه ماسينيسا قرماح فقط لانه قبيلي في عمره 18 سنه. وصف بانه مارق من طرف وزير الداخلية وقتها، واندلعت احداث كبرى رغم انه كان طالب وشاب جد محترم. قتل بدم بارد لانه قبيلي، ثم قتل اكثر من 128 شاب من منطقة القبائل، والالاف من فقد رجله، عينه، ومن تعرض الى اعاقه دائمة بسبب عنصرية النظام الجزائري ضد منطقة القبائل وضد سكان القبائل. رانا اليوم في الذكرى تاع هذه الاحداث، وذكرى ايضا الربيع الامازيغي سنة 1980 اللي بدا في افريل ايضا 1980، وفي نفس السياق كان هجوم على منطقة القبائل وقتها، وكان اعتداء على طالبات جامعيات لانهن قبائليات في الاقامات الجامعية من طرف القوات تاع النظام الجزائري. معناتها رانا في هذه الذكرى، وربما فهمتوا لماذا استثني دائما القبائل من ما يقوم به تربيه بيوت الرذيلة القادمين من باقي الوطن. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي راك شوقي؟ والله غاية. الحمد لله. الحمد لله، شكرا لله. انت دروك ما تبغي النظام الجزائري، ما تبغي الشعب الجزائري، انت مع من؟ انا مانيش هنا باش نبغي خويا. ايه، انت دروك راك ضد انا نبغي حوايج اخرين، هذوك ما نقدرش نعبر لك على انني نبغيهم خويا. الجزائر الجزائر الجزائر. كبير عليك. يعطيك الصحة. شفت كيفاش انا قبل ما تهضر على بالي واش راح تقول. شوف الجزائر فيها رجال. واه، فيها الشهادة تاني بزاف. فيها عليها رجال. صح. والجزائر الحاجة الأولى اللي دارتها ما نطبعهاش، هذه واحدة. ومسقيه بدم الشهداء خويا، ب la sauce تاع دم الشهداء. إلا بغيت زعما، ما بغيتش هكا normal. لا لا، انا نتكلم في الواقع خويا، ولا واش عندنا حتى الشهداء، وصلنا اننا عندنا الاقلاق مجاهد عفوا، ماشي شهيد. إلا بغيت، وإلا بغيت زعما ما كانش الشهداء ما ديروش الشهداء. لا لا، عندنا هو برك العدد كان 1.5 مليون، من بعد رجع 5,630,000، مازال انا ما على باليش الرقم المضبوط، mais المهم عندنا الملايين الحمد لله. شوف شوف خويا، الجزائر complet complet، العالم complet غير من الجزائر. الله اكبر. واه. حتى دونالد ترامب والولايات المتحدة الامريكية غيروا منا. الله يسهل عليه، حنا بلاد احرار وحنا نهضروا اللي نبغيو، وحنا عايشين في بلادنا احرار وهاني. هذيك خطره نسمع واحد في نيويورك قال لهم لو كان غير جيت عايش في عين الدفله. الله عين الدفله بلاد الرجال حقا. الجزائر complet بلاد الرجال. الله يبارك خويا. اما فين ما نمشيو علينا طالع. احنا كانوا عندنا نساء، كاين انا اللي ولدتني امراة، بصح ما فهمتش انا انتم كاين غير رجال ولا ما كانش نساء؟ حنا عندنا نساء. نساء رجال. لا لا لا، حنا عندنا نساء الشرف تاعهم، حنا النساء كاع ما نجبدوهم كي يكونوا رجال، ما يهضروش النساء كي يكونوا رجال. donc مثلا حسيبه بن بوعلي ما تهضرش كي يكونوا الرجال. لا، دروك حسيبه بن بوعلي. جميلة بوحيرد ما تهضرش كي يكونوا رجال. اسمح لي خويا. اسمع الكاهن لالا فاطمة نسومر كي يكونوا الرجال كانت تسكت برك، هي قادت مقاومة كبيرة وكانوا الرجال يتبعوها، mais bon. غير دروك انت كنت تقول لي نسقيا الشهادة. لا، انا كنت نتكلم على العدد صديقي. بصح مثلا لالا فاطمة نسومر، انت قلت حنا في الجزائر كي يكونوا الرجال يهضروا النساء يسكتوا، donc لالا فاطمة نسومر اللي قادت مقاومة كبرى في منطقة القبائل كانت تسكت كي يكونوا الرجال. هذيك مرات 1000 راجل على كاع الدول، هذيك بوحدها. تقول حنا النساء يسكتوا كي يكونوا الرجال، وحنا بلاد الرجال قلت. وبلاد الرجال نقولها. donc لالا فاطمة نسومر الراجل. وانت على بالك باللي البلاد هذه بلاد الرجال. ولا لا، فاطمة نسومر كانت راجل. هذيك ب1000 راجل على العالم، فهم واش راني نهضر؟ هذيك بنت من؟ بنت من؟ بنت من؟ بنت البلاد، بنت الجزائر هذيك. لا، قبيل. لالا فاطمة نسومر ما عرفتش الجزائر، هي قبيليه لالا فاطمة نسومر. علاش قبايل؟ وين قبايل؟ في هولندا ولا وين؟ كي كانت تقاوم كانت من منطقة القبائل لم لحظه، كي كانت تقاوم لالا فاطمة نسومر كانت منطقة القبائل لم تحتل من طرف فرنسا، هي كانت تقاوم من اجل انه منطقة القبائل تبقى حره. كانت هي باسم القبائليه، كانت ما تهضرش لالا فاطمة نسومر بالدارجة ولا بالعربيه، ولا لالا فاطمة نسومر كانت قبائليه مأصله. تسمى المجاهدين كانوا كل واحد كان يضرب على ولايته. ايه، الامير عبد القادر كان يضرب على معسكر، لالا فاطمة نسومر كانت تضرب على منطقة القبائل، كل واحد كان يضرب على grade و. شكون اللي قال لك هذه الهضرة؟ التاريخ يقول هذه الهضرة. التاريخ يقول لك بلي كانوا وقفت. واش لالا فاطمة نسومر كانت تقول لك انت اصلا؟ كانوا يقولوا اسمع انت واحد. صديقي، انت خير دليل انه لالا فاطمة نسومر ما عندهاش علاقة بالجزائر، لانك انت راك طالع تقول لي الجزائر بلاد الرجال وكي يكونوا الرجال النساء يسكتوا. في القبائل ما كانش هذه، المراة بدورها وعندها دور في المجتمع وكلش، ولا الدليل لالا فاطمة نسومر. وحتى في التاريخ تاعنا لو كان تروح لمنطقه الاوراس كاينه ديهيا، يعني كاينه الكاهنه، ما سميت فيما بعد بالكاهنه، موجودة لتما وكانت هي تقود القوم تاعها. معناتها ما تقدرش تقول بانه درك انت تقول لي الجزائر هذه بلاد الرجال، كيفاش بلاد الرجال؟ بلاد الرجال واقفين عليها الرجال، قد ما جاتش بلاد الرجال واقفين عليها الرجال فراهم. النساء واش يديروا النساء؟ نسى حنا اخويا، حنا عندنا المراة نكرموها. باش تكرمها، باش تكرمها. تراك تهضر لي، اسمح لي شوقي، تراك تهضر لي على النساء المجاهدين ولا راك تهضر لي على النساء الحاليين؟ واش قصدك؟ دوك حنا لو كان نجيو للجزائر اليوم، نسبة مثلا التخرج تاع المهندسين في الجزائر، النساء يسحقن الرجال، هم الأكثر تخرجا مثلا كمهندسين، comme des ingénieurs. تروح للتعليم العالي، بالنسبة للدكتوراه، بالنسبة للماجستير من قبل أو للماستر، تلقى النساء هن الأوائل. تروح للعمل يعني في الإدارات وكلش، تلقى عدد كبيرة من النساء حتى اليوم في الجيش. دوك أنا ما فهمتش درك أنت كيفاش راك تقول لي باللي الجزائر بلاد الرجال. شو الجيش الجزائري. صديقي، ابتسام حملاوي راك لو كان تهضر عليها درك راهم يبعثوك بوحده طويلة، وراه واحد هضر على ابتسام حملاوي طاروا عليه، راهي حاكمه الهلال الاحمر الجزائري وراهي شيكوره. دروك اسمح لي، دروك انت راك تقول لي خدامين اكثر هنا في الجزائر، العالم كاع راه خدام نساء، علاش في فرنسا شكون اللي كاين بزاف خدامين، نساء ولا رجال؟ واش راك تخلط؟ راك دير في واحد المغالطات. انا راني ماشي معاك في الطرح تاعك، انت قلت لي هذه الجزائر، انا حاب نفهم العبارة الفارغة هذه، الجزائر بلاد الرجال، واش معناتها بلاد؟ معناتها فرنسا بلاد النساء؟ فرنسا مثلا بلاد النساء؟ بلاد النساء فرنسا بلاد الرجال. donc انت راك تسب في النساء، معناتها راك تقلل. انا ماني نسب حتى في واحد. ما انت الوالدة تاعك تسبها، تقول لها انت يا مراة يا بلاد، انت تسكتي، انت كي يكونوا الرجال حاضرين انت تسكتي. هذه دروك شوقي خويا. ما فهمتش، انتم تسبوا، انتم الجزائري اكثر واحد يسب الامهات ويزيد يسب امو ثاني، ما فهمتش. لا علاش نسبوا اماتنا؟ علاش؟ واش دخل فرنسا في اماتنا؟ انا سقسيتك، انت قلت لي الجزائر بلاد الرجال، قلت لك معناتها انه فرنسا بلاد النساء، قلت لي إيه فرنسا هذيك بلاد النساء. خاطر فرنسا استعمرتنا هنايا. OK، donc انت استعمرتك بلاد النساء لمدة 132 سنة وحطت لك التحديدات تاعها. شكون خرجها؟ لا بصح استعمرتك 132 سنة. ايه. donc استعمروك النساء 132 سنة. بصح حاليا راه عاد باقية هذه فرنسا. لا، بصح 132 سنة طحنوك طحنا النساء. اسمح لي، دروك حاليا راه عاد باقية هذه فرنسا. لانه اللي تسميها بلاد النساء. عطاتك حق تقرير المصير وعطاتك الاستفتاء باش قررت المصير تاعك كدولة متعاونة مع فرنسا. ما كاش دولة فيها. فهمني كيفاش فرنسا اللي تقول عليها انت بلاد النساء على اساس انك تستنقص منها، والجزائر بلاد الرجال، كيفاش بلاد الرجال استعمرتها بلاد النساء لمدة 132 سنة؟ شكون خرج فرنسا؟ خرجها استفتاء تقرير المصير اللي عطاته لنا بلاد النساء، قالوا لنا قرروا مصيركم، قررنا اننا نكونوا دولة متعاونة مع فرنسا. تحب نجبد لك النتائج تاع مليون الاستفتاء تقرير المصير؟ مليون ونص شهيد، شكون يقتلهم؟ ماتوا موت ربي. اولا ما كانش مليون ونص، هذه خرطه. كانوا يطلعوهم للطيارة ويقيسوهم وكانوا يقصفوا فينا، شكون هادو؟ OK، بصح بلاد اللي تسميها بلاد النساء قدام مات منهم واحد. اسمح لي، اسمح لي. لحظه، كم من مراة ماتت من بلاد النساء؟ كم من واحد مات مثلا في الثورة من 1954 و 1962؟ عندنا اكثر من مليون ونص شهيد. ايه، donc طحنونا اذا كانوا قتلوا لنا مليون ونص. وريني البلاد. معناتها وريني البلاد اللي ضحات اكثر من مليون ونص شهيد. وريني البلاد اللي بقات اللي تسمي روحها لحظه، وريني البلاد اللي تسمي روحها بلاد الرجال وبقاو مستعمرينها 132 سنة وقتلوا لهم 5 ملايين و630 الف شهيد. علاش قتلوهم لك؟ لانك ضعيف. الله يرحم الشهداء. علاش قتلوهم لك؟ لانك ضعيف. باش انت تخرج تهدر، ها ماتوا باش يحرروا البلاد، باش انت تخرج تهدر تعاير الجزائر. OK، بصح علاش انت اللي تقول الجزائر بلاد الرجال استعمرتنا بلاد النساء لمدة 132 سنه؟ فهمني. اسمح لي، اسمح لي، بغيت نسقسيك غير سؤال. وبلاد النساء مع العلم انها محتجزه اكثر من 500 جمجمه تاع الشهداء في متحف الانسان. الشهداء راهم عند ربي، حنايا واش نديروا؟ بصح واش تقدر دير؟ donc اقتصاديا، لحظه، شوف، عسكريا بلاد النساء خير منك، اقتصاديا خير منك، كل شيء، سياسيا خير منك، كيفاش انت تقارن روحك مع الجزائر بلد سلمي، الجزائر بلد سلمي، بصح اللي يخرب كما قال لك علي تبون ما يحبوش، ما نحبسوش، اللي يخرب ما نحبسوش. اللي يخرب يجيو يطحنونا في 132 سنه، يطحنونا في حرب الرمال، يطحنونا في امقاله واحد، في امقاله اثنين، في التسعينات العشريه السوداء طحنا بعضنا البعض. هذه هي بلاد الرجاله. وين طحنونا في حرب الرمال؟ من المنتصر عسكريا في حرب الرمال؟ شوف، انت راك عارف التاريخ. راني نسقسي فيك، انت بالك راح تعطيني رواية واحدة اخرى. لا، احنا في حرب الرمال حنا انتصرنا وحنا دخلنا لهم الى الداخل. صديقي، راه وساطة تاع الاتحاد الافريقي باش المغرب انسحب، وساطة تاع الاتحاد الافريقي. واش دخل المغرب؟ المغرب واش دخلها؟ حرب الرمال، حرب الرمال، حرب الرمال. هو حرب الرمال مع المغرب، المغرب حنا كي شافتنا عاد حنا الاستقلال ديناه وعاد. كيفاش قال، اسمع، كيفاش قال هذاك المراكشي هذاك؟ قال لهم حقرونا اخواني، حقرونا، قالها المراكشي احمد بن بله. شوقي، شوقي، هذاك الفيديو انت تعرفه، قراه بعيد، قراه complet، شوفه. بعيد. complet. حقرونا اخواني. الزعيم، الزعيم. مراكشي، مراكشي، انت تعتبر المراكشيين زعماء، صح؟ ما كانش مراكشي. بن بله مش مراكشي؟ ما كانش مراكشي. انا عن الشيطان. هذا هو الفزيل. متاكد بن بله تسمى جزائري اصيل؟ اسمح لي، اسمح لي، انا نهضر لك على حرب الرمال. قلت لي بن بله ماهوش مراكشي. فيديو كاين les preuves باللي دخلنا لهم الى الداخل وجا. دقيقة، اسمع، اسمع، اسمع. نشأتك وبدايتك الأولى، ربنا يديك طول العمر والصحة. نشأتي كانت نشأة طبيعية يعني، ولكن الأب الكريم والأم كانوا من أصل مراكشي وبالذات مدينة مغاربي وبالذات مدينة مراكش، في نواحي مراكش. من باباه وامه بن بله قال لك بانه من مراكش. وشكون اللي قال حقرونا؟ هي هو اللي قال حقرونا اخواني. حقرونا اخواني، هو بومدين واش؟ ما سمعتكش. هواري بومدين واش قال؟ لا لا، ماشي بومدين، بن بله اللي كان حاكم في حرب الرمال. ايه، بصح حرب الرمال انت بالنسبة لكم هم انتصروا ولا حنا انتصروا؟ صديقي، شوف، انت حددت بانه قلت لك انا بن بله مراكشي، قلت لي ماهوش مراكشي، جبت لك الدليل انه مراكشي. معليش، على بالي. لا لا، عليه ويبقى عليه وتبقى عليه، ما كانش معليش خصوصا في هذه. donc جبت لك بانه مراكشي، جبت لك بانه قال حقرونا اخواني، وجبت لك حرب الرمال. انا حاب نفهم هذه بلاد الرجال. حرب الرمال ما جبتليش حرب الرمال، حرب الرمال وري لي فيديو اللي راه كاين لي فيديو. اللي حنا حرب الرمال. كنا نهضروا إيه، عليها. ما جبتليش ال preuve تاع حرب الرمال باللي هما انتصروا علينا. صديقي راه انتهت بوساطه وراه التصريح، يعني انا جبت لك باش ما نبقاوش نتعمقوا في القضية هذه، جبت لك بانه اصلا يعني الرئيس الجزائري احمد بن بله قال حقرونا، معناتها اننا كنا ضعاف وكلش. انا بعيدا على هذا حب نفهم درك كي تقولوا بالجزائر بلاد الرجال، donc وشو هو الانجاز الكبير اللي درناه اللي يحدد اننا بلاد الرجال؟ بلاد الرجال راه قابضها زعيم. شكون هو؟ عمي تبون، وكاين رجال الخفاء واقفين على البلاد. رجال الخفاء ما يبانوش، يستحيوا. رجال الخفاء، ها احنا عندنا العديان، احنا ما عندناش الاصدقاء كاع، احنا عندنا العديان. ماشي تبون هو الزعيم، الزعماء هم رجال الكواليس. احنا خاصنا كي نطبقوا باش نوليو وحده، نوليو نبغيو. ان شاء الله. شكرا لك صديقي، حددنا بأن الجزائر هي بلاد الرجال وأنه بلاد النساء طحنونا طحنا من فرنسا وغيرها. شكرا لك. صحيح، بارك الله. بارك فيك. بلاد الرجال يا اخو. مصباح، مساء الخير يا مصباح. صراحة تحيرني أنا العبارة هذه تاع بلاد سميتو، jamais وصلت للنتيجة مع واحد تسمى يعاودوا العبارة بلا ما تكون عندها بالنسبة لهم أي دلالة. بلاد الرجال باش الله أعلم، حنا شوكر باش الله أعلم.